اليوم نهار كحل في تاريخ ال journal تاعنا. بعد الخسائر الكبيرة لازمنا recruter واحد جديد. Ladies and gentlemen، حيوا لي مدام نسمة. حبيت نعرفك شوية ب l'équipe تاعنا، طبعا تاع الشركه، مستر يحيى الغني عن التعريف. كرهت وانا le meilleur journaliste في هذا ال journal. Miss اميره، المسؤولة الاولى على صفحة المراه. وعندنا سي العيش. انا متكلف بالصفحه نتاع الوفيات. ادم، براسك في الكوزينه. سيدتي سادتي، welcome to the show. هذيك la démission ديالكم، وماذا بيك تسينيها، ولو كان ماشي شوية نخبطك بها الوجه. الدومين مازالو عازب، كي نكمل stage ديالي انا راح نخطبو. بالنسبة لي أنا الرجال كامل خداعين. والكذب. نتوما ديروها وانا نحصل. انا ما خلصتش عليا كي البونيشه. بنيشه وراسي مرفوع ولا صحفي وشيات. ما تخربليش في مخي، راني نعمر بيك الصفحة نتاعي. انت انسان فاشل. راك تشوف هذا الانسان الفاشل اللي قدامك هو اللي راح يسلك هذا ال journal من الغرقه. يا أخي تبعت. مازال ما سينياو. راكم في قضية خشينه ورايحين تروحوا للحبس. انا جالت لي رانا الو. اقترح عليك تخدم في الجريدة تاعي numéro 1 في البلاد. أنا ما نتبع.